السلام عليكم. اذا نبداو بلو كور الاول ديال لا ميكانيك. فاش كنهضروا على لا ميكانيك سي اون برانش دو لا فيزيك اللي كتهتم ولا كتدرس لو موفمون دان كور، يعني الحركه ديال واحد الجسم، السرعه ديالو، القوى المطبقين عليه الى اخره. اذا هادشي كامل غادي نشوفوه. نبداو لو كور الاول سي لو موفمون اي لو روبو، يعني الحركه والسكون. فهذا الدرس غادي نقسموه لثلاثه ديال الاجزاء. اول جزء غادي نشوفوا لا ريلاتيفيتي دو موفمون، يعني نسبيه الحركه. شنو كنقصدوا بها؟ ثاني جزء سي لا تراجيكتوار، يعني المسار. والجزء الاخير غادي نشوفوه فيه لي تيب دو موفمون، يعني انواع الحركه. اذا ندوزو لا ريلاتيفيتي دو موفمون، نسبيه الحركه. اذا باش نتعرف على هاد لا نوسيون اللي جديده عليا غادي ندرسو هاد المثال. باغ اكزومبل عندي هنايا ان تران اللي غادي، وعندي هنايا لا بيرسون ا ولا بيرسون بي ولا بيرسون سي. ا و بي جالسين في هاد الكومبارتيمون ديال التران، وهاد لا بيرسون سي يعني واقف وكيشوف هاد لو تران غادي. اذا الا مشيت لهاد لا بيرسون ا وبغيت نعرف اسكي لي او روبو او موفمون، غادي نسول هاد لا بيرسون بي. اذا بالنسبه لهاد لا بيرسون بي غايقول لك بان لا بيرسون ا اي او روبو، يعني راه في سكون لانه راه جالس حداه، اذا كيشوفو في سكون. ولكن الا سولت هاد لا بيرسون سي غايقول لك بان ا اي او موفمون، يعني راه في حركه بالنسبه ليه، لانه هو راه كيشوفو راه غادي في هاد لو تران. اذا في هاد الحاله شكون اللي غادي نعتبره صحيح؟ واش لا بيرسون سي اللي كيعتبر بان ا ايو موفمون، ولا بي اللي كيعتبروا ايو غوبو؟ اذا في الحقيقه هما بجوجهم صحاح. كاين علاش تغيرات هاد لا ديسكريبسيون ديالي، هاد الوصف، مره قلنا في حركه مره قلنا في سكون، لان هاد لي بيرسوناج بي و سي تغيروا المره الاولى بالنسبه لبي والمره الثانيه بالنسبه لسي. اذا هاد بي و سي كنسميوهم دي ريفيرونسيال، يعني ولا دي كور دو ريفيرونس، يعني اجسام مرجعيه ولا المرجع. اذا شكون هو هاد لو ريفيرونس؟ هو اللي كنرجع ليه باش نعرف واحد الجسم اخر واش او موفمون ولا او غوبو. اذا بالنسبه فاش قلنا بان هاد لا بيرسون ا او موفمون بارابور ا سي، اذا هاد لا بيرسون سي راه ان كور دو ريفيرونس، يعني واحد لو ريفيرونسيال، واحد المرجع اللي كنرجعوا ليه باش نعرفوا واش او موفمون ولا او غوبو. ونفس الشيء يعني دابا غادي تبدل هاد المفهوم، هاد لا نوسيون دو موفمون و دو غوبو الا تبدل هاد لو ريفيرونسيال. يعني الا تبدل الريفيرونسيال راه غادي تبدل يعني قد يكون واحد لا بيرسون او موفمون اي او غوبو، au mouvement par rapport à un référentiel et au repos par rapport à un autre référentiel. إذا من هذا المثال اللي درسنا شنو ممكن نستنتج؟ بأن إلا بغيت ندرس واحد الحركة ولا واحد السكون ديال واحد الجسم، ضروري واحد الجسم آخر اللي كنسميه المرجع، يعني اللي كنرجع ليه باش نعرف واش هذا الجسم في حركة ولا في سكون اللي باغا ندرسو. هادشي اللي كتبنا هنا pour déterminer le mouvement ou le repos d'un corps, il est nécessaire, يعني ضروري de choisir un autre corps appelé le référentiel ou le corps de référence. يعني ضروري باش نحدد واحد الحركة ولا واحد السكون ديال واحد الجسم، ضروري أنني نختار هاد المرجع ديالي، هاد لو ريفيرونسيال. إذا شنو هو هاد لو ريفيرونسيال؟ ان كور سوليد، هو واحد الجسم صلب، يعني قد يكون شجرة، قد يكون حيوان، قد يكون إنسان إلى آخره، يعني على حسب حنا شكون هو اللي اختارينا باش ندرسوا ليه واحد الجسم، يعني بالنسبة ليه واحد الجسم آخر. إذا لو ريفيرونسيال est un corps solide que l'on choisit pour étudier le mouvement d'un autre corps. Par exemple هنايا نقد ناخد واحد الشجرة هنايا وندرس هاد لو موفمون de la personne B. إذا la personne B est au mouvement par rapport à l'arbre، لأن فاش كيتحرك هاد لا بيرسون بي راه بارابور على l'arbre et au mouvement. ولا خدينا مثلا لو شوفور، هاد السائق هذا، وقلنا له هاد لا بيرسون بي اسكو او موفمون غوبو، غيقولنا راه او غوبو، لان فاش غيدور غيشوف فيه راه غيبان ليه او غوبو. alors un corps peut être immobile par rapport à un référentiel et au mouvement par rapport à un autre référentiel.
يعني واحد الجسم قد يكون في نفس الوقت راه في حركه بالنسبه لواحد المرجع، بالنسبه لواحد لو ريفيرونسيال، وفي نفس الوقت يكون في سكون بالنسبه لواحد لو ريفيرونسيال اخر. اذا داكشي علاش كنقول لو موفمون اي لو روبو سون دي نوسيون ريلاتيف، يعني واحد المفهومين اللي هما نسبيين، يعني كيتعلقوا بداك لو ريفيرونسيال اللي اختاريته. يعني دابا باش ما نتلفوش ونحددوا، يعني نعرفوا نحددوا واش واحد لو كور اسكيلي او روبو او موفمون بارابور ان ريفيرونسيال، شنو كنديروا؟ كنشوفوا لا بوزيسيون ديالو. الا تغيرت هاد لا بوزيسيون ديالو بالنسبه لو ريفيرونسيال كنقول بان هاد لو كور الي او موفمون. الا ما تغيراتش لا بوزيسيون ديالو كنقول الي او روبو. باغ اكزومبل هنايا هاد لو شوفور وهاد لا بيرسون سي، راه الا سولنا لو شوفور على لا بيرسون سي غايقول لك الي موفمون. راه واخا هاد لا بيرسون سي راه واقف، راه بالنسبه لو شوفور راه الي موفمون. علاش؟ لان كيشوف بان لا بوزيسيون ولا ديستانس اونتر لو شوفور و هاد لا بيرسون سي راه كتغير. اذا الا تشونجات لا بوزيسيون، الا تغير الموضع ديال هاد لو كور اللي كندرسوه، الا تغير بالنسبه لو ريفيرونسيال كنقول الي موفمون، ما تغيرش الي au repos. Donc on dit qu'un corps est en mouvement par rapport à un autre corps pris comme référence si sa position change par rapport à ce référentiel. إذا هادي باش نعرف واش كاينه موفمون ولا repos. إذا دابا ندوزو لا تراجيكتوار، يعني المسار. إذا شنو هو لا تراجيكتوار؟ باغ اكزومبل الا كنتي نتا غادي في واحد الثلج فوق الثلج، كتخلي الاثار منين دزتي. يعني هاد الاثار هادو الا جمعت انا بيناتهم غادي نعرف شنو هو المسار اللي درتي، يعني المسار اللي اتخذتي. اذا هذا هو لا تراجيكتوار. dans la trajectoire d'un point d'un corps mobile est la ligne continue qui relie l'ensemble des positions successives occupées par ce point durant son mouvement. يعني الا خدينا هاد النقط منين دزتي نتا، هاد لي بوزيسيون منين دزتي وجمعنا بيناتهم بواحد الخط كيعطينا لا تراجيكتوار، يعني المسار اللي تبعتي. اذا هاد لا تراجيكتوار نقدروا نلقاوه ريكتيلين ولا سيركولير ولا كيرفيلين. فوقاش غادي نهضروا على اون تراجيكتوار ريكتيلين؟ باغ اكزومبل الا خديت ان بوين في هاد لا فواتور وهي غاده على هاد الطريق، اذا الا خديت هاد لي بوزيسيون، يعني المواضع منين دازت هاد البوان ديال هاد لا فواتور، كنلقى وصلت بيناتها، يعني جمعتهم، لان قلنا لا ليني كونتيني اللي كتجمع ما بين هاد المواضع ما بين هاد لي بوزيسيون غادي نلقى اون دغوات. اذا في هاد الحاله كنقول بان لا تراجيكتوار ريكتيليني. باغ اكزومبل هنايا غادي ناخذ اون غو، واحد الرويضه، غادي نشوف هاد النقط اللي يعني غناخذ في واحد النقطه من هاد العجله، هادي عجله ديال واحد ديال طوموبيل ولا ديال بيسيكليت ولا اي عجله. اذا الا تبعت المواضع منين غدوز هاد النقطه هادي، يعني الا تبعت هاد المواضع كنلقاو بانها راه كدير لنا واحد ساكل. اذا كنقول بان في هاد الحاله راه عندي واحد تراجيكتوار سيركولير ديال هاد لو بوين هادي. الا خديت بوين اخرى هنايا حتى هي نفس الشيء، كنلقى بان عندها واحد لا تراجيكتوار سيركولير. اذا لا تراجيكتوار سيركولير يعني فاش كيكونوا هاد لي بوزيسيون اللي دازت منهم هاد لو بوين كتكون واحد ان ساكل. ناخذ المثال الثالث هو تراجيكتوار كورفيلين. باغ اكزومبل انا رميت هاد الكره ديال الباسكيت في الشبكه. اذا الا تبعت لي بوزيسيون اللي دازت منهم واحد لو بوين هاد الكره هذه، كنلقى بان الا صلت بيناتهم، يعني جمعت بيناتهم بواحد الخط، كنلقى بان هاد الخط راه كورفيلين يعني منحني. اذا كنقول في هذه الحاله بان عندي تراجيكتوار كورفيلين. اذا كاين تراجيكتوار ريكتيلين يعني واحد المسار اللي هو مستقيمي، الا لقيت داك الخط بانه راه عباره على مستقيم. كاين تراجيكتوار سيركولير يعني الا جمعت ما بين لي بوزيسيون لقيتها ان سيركل، ولا تراجيكتوار كورفيلين الا لقيت داك الخط راه منحني. ندوزو لاخر جزء في هذا الدرس، سي لي تيب دو موفمون. اذا غادي نشوفو موفمون دو روتاسيون اي موفمون دو ترانسلاسيون، يعني حركه الدوران وحركه الازاحه.
اذا فوقاش كنهضر على موفمون دو روتاسيون الا كانوا tous les points du solide se déplacent sur des trajectoires circulaires centrées sur l'axe de rotation. يعني الا خدينا واحد الجسم ولقينا اي نقطه منه اثناء الحركه كدير واحد اي نقطه عندها واحد لا تراجيكتوار سيركولير اللي كيدور على نفس داك المحور ديال الدوران، كنقول بان هاد لو كور كامل راه عنده ان موفمون دو روتاسيون، بحال المثال اللي شفنا قبل رجعوا ليه ديال لاغو ديال هاد العجله. اذا لا خدينا اي نقطه من هاد العجله هادي وتبعنا المسار ديالها، يعني لا تراجيكتوار ديال هاد لو بوين هادي، غادي نلقاو بانه تراجيكتوار سيركولار، يعني اي نقطه خديت كيما كانت. باغ اكزومبل ناخذ هادي فاش كدور هاد لاغو هادي، راه هاد النقطه كدير واحد لا تراجيكتوار اللي هو سيركولار. اذا جميع هاد النقط تو لي بوين ديال هاد ديال لاغو كدير واحد لا تراجيكتوار سيركولار. اذا كنقول بان هاد لاغو كامله، يعني هاد العجله كامله عندها ان موفمون دو روتاسيون. دابا ندوزو لو موفمون دو ترانسلاسيون، يعني حركه الازاحه. فوقاش كنهضروا على واحد لو كور اللي عنده ان موفمون دو ترانسلاسيون الا كانوا tous les segments joignant deux points quelconques de ce corps restent parallèles à lui-même. يعني ناخذوا دو بوين واحد لو كور كيما كانوا هاد لي دو بوين، الا بقى هاد لو سيغمون بيناتهم باراليل الحاله ديالو الاولى كنقول بان هاد لو موفمون دو ترانسلاسيون. باغ اكزومبل هنايا ناخذ ان اسانسور، الا خديت دو بوين كيما كانوا باغ اكزومبل ناخذ بي اي سي وندير هاد سيغمون اللي بيناتهم، يعني هاد القطعه اللي بيناتهم، الا لقيت بان ديغون لو موفمون فاش كيتحرك هاد لاسانسور هاد بي غادي تمشي لهنا وسي، يعني هادي هي البوزيسيون ديالها. الا لقيت هاد لو سيغمون ما كيتبدلش، لا هاد يعني كيبقى باراليل الحاله ديالو الاولى، كنقول بان هاد لاسانسور كامل راه عنده ان موفمون دو ترانسلاسيون. راه ماشي ضروري ناخذ بي اس سي، ناخذ اي سيغمون، ناخذ دو بوين كيما كانوا واحد لو كور ونشوف كيفاش غادي تبقى دورون لو موفمون، يعني فاش غيتحرك الجسم. باغ اكزومبل نقد ناخذ ا اس سي. اذا الا درت هاد لي سيغمون بيناتهم، هاد القطعه فاش كيتحرك هاد لاسانسور، هاد القطعه هادي غادي تولي هي هنايا، وبالتالي غادي تبقى موازيه للحاله ديالها الاولى. اذا في هاد الحاله كنقول راه عندي موفمون دو ترانسلاسيون. هاد لو موفمون دو ترانسلاسيون فيها انواع. اذا كيفاش؟ الا رجعنا لهاد المثال اللي قبل ديال لاسانسور، قلنا بان هاد لو سيغمون كتبقى باراليل الحاله ديالها الاولى، يعني في اثناء الحركه اي سيغمون خديتها في هاد لاسانسور راه كتبقى باراليل. ولكن الا خدينا بحال هاد اللعبه هادي اللي كلشي كيلعبها، اذا الا خدينا هاد الكومبارتيمون هادو راه حتى هما عندهم موفمون دو ترانسلاسيون. علاش؟ لان الا خدينا مثلا هاد لو سيغمون ا بي، يعني فاش كتحرك هاد اللعبه هادي راه هاد لو سيغمون كتولي هنا، يعني كنشوفوا بانها راه دائما كتبقى باراليل للحاله ديالها الاولى. اذا واش في هاد الحاله هاد الحركه هي هاد الحركه، اذا هما راه بجوج هاد لو موفمون هنا وهنا راه موفمون دو ترانسلاسيون. ولكن شنو الفرق ما بيناتهم؟ ان هادي راها ترانسلاسيون ريكتيليني. علاش ريكتيليني؟ لان الا خدينا واحد لا تراجيكتوار، الا خدينا واحد البوين هاد لو كور وشفنا لا تراجيكتوار ديالو، مثلا هاد لو بوين بي فاش كتغير هنا يعني الا شفنا لا تراجيكتوار ديال هاد لو بوين بي كنلقاوها بانها تراجيكتوار ريكتيلين، وبالتالي كنقول بان في هاد الحاله راه عندي لو موفمون دو ترانسلاسيون ريكتيلين. اما في هاد الحاله الا شفت هاد لا تراجيكتوار دو ا، يعني لا تبعت هاد لا تراجيكتوار دو ا، كنشوف بان يعني لا رسمتها مزيان كنلقى بان عندها واحد لا تراجيكتوار اللي هو سيركولار، وبالتالي كنقول في هذه الحاله بان عندي واحد ترانسلاسيون سيركولار وعندي ترانسلاسيون كيرفيلين. علاش هنايا ترانسلاسيون كيرفيلين؟ قلنا بان هذا لو سيغمون هاد القطعه راه كتبقى موازيه اثناء الحركه. اي قطعه يعني خديت دو بوين هنايا غادي نشوف هاد لو سيغمون غادي نلقاها راها باراليل. اذا هنايا
راها ترانسلاسيون، ولكن علاش كورفيلين؟ لان لا خديت غير نقطه من هاد لو كور غادي نلقى بان عنده واحد لا تراجيكتوار اللي هي كورفيلين. خديت هاد النقطه نلقى عندها بان تراجيكتوار كورفيلين. في هاد الحاله كنقول بان عندي ترانسلاسيون كورفيلين. وبالتالي هاد لو موفمون دو ترانسلاسيون كاين ترانسلاسيون ريكتيلين، ترانسلاسيون كورفيلين و ترانسلاسيون سيركولار. اذا هاد لي تيب دو ترانسلاسيون كيتعلقوا بلا تراجيكتوار. الا كان لا تراجيكتوار ريكتيلين راه عندي موفمون تو ترانسلاسيون ريكتيلين. الا كان لا تراجيكتوار ديال هاد البوين كورفيلين راه عندي موفمون دو ترانسلاسيون كورفيلين. ولا كان هاد لا تراجيكتوار سيركولار راه عندي موفمون دو ترانسلاسيون سيركولار. يعني في التمارين فاش يعطيوني نبرهن بانها، يعني نبين بانها ترانسلاسيون، خصني نبين بواحد لو سيغمون، بواحد القطعه ولا بواحد المتجهه. كنقولوا بان هاد لو فيكتور نو شونج با، يعني ما كتبدلش. اذا اما كان نبين بواحد لو سيغمون، كنقول بان كتبقى باراليل. اما باش نبين واش هي ريكتيلين ولا هي كورفيلين ولا سيركولار، كناخذ لا تراجيكتوار دان بوين وكنشوف هاد لا تراجيكتوار كي داير، هو اللي كيحدد لي هاد لو تيب دو ترانسلاسيون. اذا دابا غادي تقولوا لي شنو الفرق ما بين هاد ترانسلاسيون سيركولار وما بين موفمون دو روتاسيون اللي شفنا قبل. اذا شنو الفرق ما بيناتهم؟ لان هنايا لا خدينا دو بوين ودرنا لو سيغمون بيناتهم، باغ اكزومبل هاد البوين هادي وهاد البوين، ولا درنا هاد لو سيغمون بيناتهم، يعني هاد القطعه فاش كتحرك فاش غتحرك هاد لاغو هادي، هاد العجله فين غادي ترجع هاد البوين؟ مثلا الا رجعت هادي هنا هادي هنا. اذا لا لاحظنا هاد لو سيغمون واش غادي يبقى باراليل؟ لا، عاوتاني غادي تكون هنا، يعني ما غاديش يبقى باراليل. وبالتالي هذه راه ماشي موفمون دو ترانسلاسيون ولكن موفمون دو روتاسيون. وفرق اخر بيناتهم بان هنايا هاد لي بوين كاملين كيدوروا على نفس لاكس، على نفس المحور. اما هنايا هاد لي بوين كاملين، يعني هاد لي بوين، لا خديت هاد بوين ا راه عندها موفمون سيركولار، ها لو سونتر ديالها. الا خديت هاد البوين بي، الا درت لا تراجيكتوار ديالها غادي نلقى واحد لو سونتر اخر، يعني ما كيدوروش على نفس لو سونتر، ما عندهمش نفس لو سونتر، ما كيدوروش على ميم اكس دو روتاسيون. نتمنى تكونوا فهمتوا الفرق ما بين الموفمون دو روتاسيون وموفمون دو ترانسلاسيون سيركولار، لان بزاف ديال التلاميذ كيبقى عندهم مشكل ان يفرقوا ما بيناتهم. ولا فهمتوهم هذا العام يعني ما غاديش يبقى عندكم مشكل في السنوات الجايه، لان غادي تحتاجوا بزاف هذا الموفمون دو روتاسيون دو ترانسلاسيون.